اهلا وسهلا البنات، اخباركم على خير؟ نتمنى تكونوا في احسن حال وعواشركم مبروكه. في هذا الفيديو ان شاء الله ديال اليوم غنقدم معكم فقيقصات بلديين ديال العاشوره. ماشي انا اللي غنديرهم لكم، غنديرهم لكم ماما. خليكم مع المقادير والطريقة. نبداو على بركة الله. عندنا دارت في القصعه قبيصه ديال الملح، كاس سنيده، كاس ديال الماء والماء زهر، كاس الا ربع الزبدة دايبه، كاس الا ربع ديال الزيت، نص كاس ديال الزنجبيل محمر، معلقه صغيرة ديال النافع، معلقه صغيرة حبه حلاوة. غتجمع كلشي بالطحين، غتزيد عليهم خمارة الطحين الكافي، يعني القياس اللي غادي يجمع عليها الخليط. العجين خاصها تكون متماسكة وفي نفس الوقت رطبه. غتقسمها الى كرات، كل كره غتحرب لهم حراب الرقاق، ومن بعد غتقطعهم بالمقص او بالموس، كل وحده كيف بغات تقطعهم، ولكن الطريقة السهلة هي بالمقص. غنخليكم هنايا البنات، ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ما تخليو التعليقات ديالكم لماما، وان شاء الله يعجبكم الفقاس ديالها. نتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل. بصحة وراحة البنات.